السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه النهارده؟ جايين مع بعض في فيديو جديد، بس بتبتدي نصلي على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اهله وصحبه اجمعين. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه النهارده؟ جايين في وصفة جميلة جدا جدا، باذن الله هتعجبكم وباذن الله هتستفادوا من الفيديو النهارده. زي ما انتم شايفين كده الفراخ عندي ما شاء الله زي الفل. طبعا انا مصورتش معاكم بقالي فترة لانه كنت تعبانه بس شويه، فحبيت ان انا بقى ايه اقول لكم على وصفه حلوه جدا جدا هتفرق مع الفراخ، هتخلي معانا الفراخ هتبيض على طول. ولو عندك الفراخ كده لسه يعني ايه مربيهم جديد، ما شاء الله مش هيغيبوا عندك في البيض، وما شاء الله هيبيضوا عندك على طول. وطبعا ولرفع المناعة وزيادة الوزن للفرخ. ما شاء الله الوصفة ديت هتخلي معاك الفرخ يرمي لحم كده ويشتل معانا وزن. زي ما انت شايفة كده. طبعا بقى ايه جيت بقى افطرهم، وطبعا فتحت لهم كده الشباك، لازم تكون تهوية كده لان احنا في الحر، بس يعني الجو اتظبط شوية. فلازم اهم حاجة يعني تدخل لهم هوا كده طبيعي عشان يشيل اي بكتيريا او اي ميكروبات في المكان. بس اهم حاجة بقى ايه زي ما انتوا شايفين كده، عايزاكم تشجعوني كده باللايك عشان الفيديو بتاعي يوصل باكبر عدد منكم من الناس. اول حاجة طبعا لازم ننظف الاوضة يوميا او المكان اللي هم نايمين فيه. عامة بقى ايه هبتدي اللي انا زي ما انتوا شايفين كده الاوضة ما عندي متبهدلة، فهبتدي برضو اللي انا انضفها. لازم اي طيورة عندك تنضف لها يوميا عشان ما يجيلهاش اي امراض لا قدر الله. ده عشان صحة اي طيرة عندك، إذا كان بط او حمام او حاجات من ديت، اي طيورة عندك عامة لازم النظافة اول حاجة، والاهتمام بالتربية اللي عندك عشان تبقى معاكي ناجحة وزي الفل. حبيت اللي انا بس بقى ايه اعرفكم كده اللي هي النظافة ما شاء الله عمرها ما تخلي معاك الفراخ يجرالها اي حاجة. بعد كده بدأت اللي انا كنست الأوضة ونضفتها كده وشلت الريش وكله. وبعد كده خدت بقى السقاية عشان ابتدي اللي انا اغسلها برضو غسيل كويس، وهبتدي اللي انا املاها مية وكده مية نضيفة. لازم لو متبقي شوية مية كده في السقاية ترميهم وتغيروا لهم السقاية، تغسليها غسيل كويس وتعقميها، وبعد كده تملاها لهم على نضيف. ده عشان صحتهم وعشان الفرخ ما تضطرش اللي انت تروحي لأي بيطري او يتعبوا منك، عشان الفرخ معانا لو تعب بيضمر، مش يعني بيوزن معانا لحم، لا بيضمر وبيتعب. فاحنا ما احناش عايزين الكلام ده خالص، عايزين دايما الفرخ يكون نشيط معانا ويستقبل اي اكل ويجي عليه. زي ما انتوا شايفين كده الوصفة بتاعتنا حلوة جدا جدا. زي ما انتوا شايفين كده جبت معايا عيش مكسر كده مكسراه، ومعايا علفة، ومعايا الوصفة دي حلوة جدا جدا. معايا كده بصلاية بدأت اللي انا قطعتها كده قطع كده، وجبت معايا معلقة كركم، ومعايا برضو فصين توم، وبدأت اللي انا بقى ايه لخبطت كل ده مع بعضه. ما شاء الله ده بتخلي الفراخ معانا صحتها جيدة، وبتكون عنقود البيض بتخليهم ايه ما شاء الله اللي هيبيضوا معانا في اقرب وقت. ولو انت عندك الفراخ بتبيض هتخلي معاك الفراخ هتبيض على طول. وبالنسبة لليمونة ديت حلوة جدا جدا، بتشيل اي ميكروبات اي بكتيريا، ده مضاد حيوي للفراخ بتاعتنا. فلازم لازم تعملي لهم الحاجات دي في بيتك عشان ما تضطريش ان انت كل الحاجات دي في بيتك يعني، عشان انت ما تضطريش تروحي لاي بيطري وتبتدي ان انت تشتري علاج، وممكن بيبقى فيه طيور ما بتصحش على العلاج. فانت الايه انت كل حاجة في ايديكي، لازم تخلي معاكي الفراخ تكون نظيف يعني، المكان يكون نظيف. تبقي بتغسلهم السقاية، لازم تكون التهوية كده تهولهم المكان. فكل الحاجات دي عمر الفرخ ما يجيله اي امراض نهائي، ولا عمره يتعب منك، عشان ما تضطريش ان انت تروحي البيطري وترجعي بقى ايه تجري كده وتصرفي فلوس
كل ده في الفاضي، واحنا بنعمل وصفات طبيعية، وفي نفس الوقت الوصفات دي حلوة جدا جدا وفي البيت، ومش هتكلفك اي حاجة. طبعا انا باجي برضو اوقات بجيب لهم بصلة كده، ببتدي ان انا اخرطها او ببتدي ان انا اكسرها نصين كده، وابتدي ان انا احطها لهم آم، قبل الاكل. يعني ده ما شاء الله حلوة جدا. البصلة ديت عمر ما تخلي الفراخ على غير ريق، يعني عمر ما تخلي الفراخ يجيلها اي امراض لا قدر الله. في نفس الوقت وقاية وحماية للفرخ او اي طيور عندك. عود اي طير، لو عندك بط ابتدي اللي انت ناوليه بصلة كده على غير ريق، ما شاء الله حلوة جدا جدا ومفعولها حلو. انا ببتدي اللي انا بعمل لطيور كده، وما شاء الله يعني انا مجرباها عن تجربة، ومش هتندمي لو انت عملتيها. وفي نفس الوقت الوصفات ديت حلوة جدا جدا، بتساعد الفراخ. بنعمل وصفات حلوة جدا عن رفع المناعة، مضاد حيوي. كل الحاجات ديت موجودة في بيتك، بدل ما تروحي تشتري من عند بيطري اي ادوية. فانت في بيتك لو كل اسبوع تعمليها مرة كده، ما شاء الله هيجي معاكي الفراخ، وما شاء الله هتحلو معاكي وهتبقى زي الفل. وفي نفس الوقت لازم برضو تدخلي يعني ايه تطلعوهم كده في الشمسية. اهم حاجة الفراخ دي ما بتطلعش الشمس كتير، يعني حوالي 10 دقايق او ربع ساعة. ده حلوة جدا جدا ووقاية للفراخ. واي التهابات كده في الفرخ في المفاصل، ما شاء الله بتشيل اي التهابات في المفاصل بتاعتهم. فالشمس برضك عامل كبير لأي طيور عندنا، فحلوة جدا جدا. وطبعا الوصفات ديت بجد ما شاء الله حلوة جدا، وكل حاجة في بيتك. فزي ما انت شايفة كده الفراخ عندي زي الفل. وطبعا في تعليق جالي بيقول مشروع الفراخ هيكون كويس ولا لا. مشروع الفراخ حلو جدا جدا، لو طبعا اشتريتي فراخ من المعمل او من عند اي حد موثوق منه، واهم حاجة تكون السلالة كويسة. ما شاء الله الفراخ حلوة جدا جدا، فممكنك تربيهم لمدة اسبوعين او 3 اسابيع، ما شاء الله هتلاقيهم ما هياكلوش معاك علفة، وهتبيعيهم بسعر عن ما انت جايباه. ده بالنسبة لو انت حابة ان انت تعملي مشروع حلو جدا جدا ومربح، وفي نفس الوقت مش هينهض معاك الفرخ يتعب اصلا. بس اهم حاجة هو في اول ما يكون طالع من البيضة، لازم يعني ايه تبيتيه صح، تبيتيه كل يوم نفس ما انت بتبيتيه وتأكليه صح. ما شاء الله الفرخ هيجي معاك وهيبقى زي الفل. وهتبتدي اللي انت تبيعيه بعد 3 اسابيع او اسبوعين. ما شاء الله الفرخ بيتحول من كل يومين، بيتحول بيبقى الحجم بتاعه بيزيد وبيفرق. ف ما شاء الله يعني ايه هيخلي معاكي هتبيعيه بربح. فحلوة جدا جدا مشروع الفراخ ومشروع البط حلو جدا جدا. يعني في الطيور لو انت حبيت اللي انت تربي اي طيور اسكان بط او فراخ من عمر يوم لعمر اسبوعين، ما شاء الله هتربحي منه ربح حلو جدا، لان ما بيكونش نهض اللي هو ياكل معاكي كتير، وفي نفس الوقت ما يكونش اللي هو تعب معاك او يجيله اي اسهال او اي امراض لا قدر الله. ففي نفس الوقت البط او الفراخ بتتحول معاكي من عمر يوم لعمر اسبوع، بتبقى الحجم كويس. وفي نفس الوقت يعني بتجيبيه مثلا بسعر بتبيعيه بسعر تاني. ف هو مشروع مربح وحلو جدا جدا، بس اهم حاجة البيات زي ما انا بقولك. طبعا بتستقبلي اي البط او الفراخ دواء املاح وحلو جدا جدا. استقبال او مية بسكر حلوة جدا جدا. ده بيخلي معانا الفراخ ما شاء الله لا يعلى عليها، وبتخلي معاك الفراخ بصحة جيدة. وزي ما انا قلت لكم النظافة والرعاية وكل حاجة بتبقى في ايدينا، بس ما احناش عايزين كسل، وعايزين اهتمام بالطير اللي احنا نربيه عشان يطلع معانا التربية ناجحة وزي الفل. يا رب الفيديو بتاعي يكون عجبكم كده النهاردة، وتكونوا استفدتوا كده منه بأي حاجة.
وتكون وصفتها عجبتكم. لو وصفتها عجبتكم كده النهاردة، ما تنسوش اللايك والاشتراك فضلا وليس امرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تنسوش اللايك.